الظاهر مو المظهر يرفع الناس، وموازين الله مو هاي الموازين. ما دام الكرامة تكون مقياس، يعني الفقرة أغنى من السلاطين. وإذا بالذهب تلعب شفنا الأطفال، مو معناها هلهم ناس غالين. هذا الطين أعظم شيء بالكون، وإحنا أطفالنا يلعبون بالطين. صح فقرة ولكن ما نطخ راس، أخذنا حقوقنا من حلوق السنين. الوقت لاوانا بس احنا لويناه، طحنا بحزته مثل المجانين. فتحنا حلوقنا بس مو من الجوع، غضب من تنفك حلوق الثعابين. أمس من وقفة الذلة على الباب، وقفنا بركبة الدنيا سجاجين. الخبز طخ بالشوارب ما كليناه، بوقت بي ناس تلحس بالمواعين.